السلام عليكم يا شعب الجزائري، السلام عليكم يا شبيبة الجزائر، السلام عليكم يا مواطنين، السلام عليكم يا جيش الشعب الوطني، والسلام عليكم يا الأمن الوطني الشعبي. يا خوتي ما نكذبش عليكم، البارح كي شفت مسيرة اللي داروها في الخلاطة، والله ما لقيت لي الكامل، ما لقيتش، ما نكذبش عليكم. طلعت لكم هاد لي فيديو، ماذا بيا تشوفوهم. درت لكم مقاطع، شوفوا هاد المقاطع ونولي لكم ونقصر معاكم مليح، نقصر معاكم مليح يا صحاب الحيرات، يا اللي كنت تخرجوا بالجمعة بالثلاثة هكذا شوية هكذا نقصر معاكم. شكرا. أنا سعيد بوجودي في مدينة الشهداء ومدينة التاريخ، وتذكرنا في عدة محطات منها 45 900 و1000، وأيضا المناسبة كبيرة، ونعتبرها هذا اللقاء هو لا صمام 2، يعني مؤتمر الصمام يتجدد في هذه المدينة بالذات. ولما نقول مؤتمر لا صمام 2، هذا تلبية لمطالب الثورة الشعبية ومطالبة نقول أغلبية الشعب الجزائري بإعادة النظر وبجدية في بناء جمهورية جديدة. وشكرا. السلام عليكم. اليوم 16 فبراير 2020 تخليت الثوره اللي بدات مخرطه، انا معها اليوم نساندو فيها باش نخدموا ان شاء الله 22 فبراير باش نقويو الثوره تاعنا هذه وندير الاستقلال تاعنا لبناء الجزائر الجديده. كاع الشعب الجزائري او خارج بكل سلميه وبكل حيرنا كاع العالم بالسلميه تاعنا. لازم في 22 فبراير و21 لازم حنكون بقوه في الجزائر، في الجزائر العاصمه، في البلد المركزي. لازم الجي تكون عليها ضغط باش باذن الله نجيبوا الحريه تاعنا ونجيبوا الاستقلال وبناء الجزائر الجديده كما حابين كاع الشعب الجزائري. والسلام عليكم. السلام عليكم. دوكا كي شفتوا هاد المقاطع يا صحاب الحراك، يا ولاد باب الواد، يا القصبه باب الواد، يا صحاب القصبه باب الواد، يا ولاية خراطة، يا الولايات كاع تاع 48 ولا 50 ولاية في الجزائر. اليوم البارح راكو شفتوا في هاد لي فيديو علاش راهو الحراك دركا. الحراك راهو باين 100%. يا ولاد باب الواد، قصبة باب الواد، راكو تخرجوا على الدولة أمازيغية، راكو تخرجوا على الدولة أمازيغية. فهمتوا دوكاتيك؟ ما راكوش تخرجوا على العصابة، ما كاش عصابة. العصابة راهي بيناتنا، العصابة راهي في الحراك، العصابة راكو تشوفوا فيها. العصابة زبيدة عسول وبوشاشي اللي راحوا لباريس البارح. نتوما كنتوا في الحراك تاع خلاطة، كنتوا يا اخي، ماشي انتوما المبردعين، يا لو كنت تبعوا فيهم. هادوما لهم في الحراك، وهادوما اللي راحوا لباريس يا اخي، راحوا يديروا لا غينيون مع الزيطوط. بوشاشي بوزبيدة عسول راحوا يديروا اجتماع مع الزيطوط ومع امير ديزاد ومع واش عيطوا لهم هادوما. لا كنت تشوفوا معهم صور هدايا تاع واش عيطوا لها تاع قناه ما لا باليش واش قناه العار، هما هادوما قناه العار. راحوا باش يديروا اجتماع، فهمتوني، باش
إذا حطموا البلاد هادوما راهم يجروا على دولة أمازيغية، فهمتوا؟ بيد فرنسا، بيد فرنسا. هادوما راحوا هادوهما ولاد فرنسا في الحراك في العصابة، هادوهما ماشي تبون وسلماطي ووزير تاع التجارة، ماشي هما ولاد فرنسا، ماشي هما القومية هادوهما. فهمتوا دوكا علاش تمشوا؟ فهمتوا علاش راكو تخرجوا الحراك يا صحاب الثلاثة ولا الجمعة؟ راكو تخرجوا الحراك ماشي على جال تبون، ما راكوش تخرجوا على جال العصابة. ما كاش العصابة راهي في الحبس، واللي قعدت راهي شوية راهي في الإدارات وراهي في الشركات وراهي في المصانع وراهي بيناتنا. فهمتوا دوك حبيتوا تخرجوا نهار 22 زيدوا خرجوا ساندوهم باش ديروا دولة أمازيغية لايكية. شوفوا علاش خرجوا، راكو تشوفوا الإعلام، شوفوا شفتوهم يا اخي لي فيديو، شفتوهم مليح لي فيديو. ودوك تشوفوا واحد الأمر أكبر بالحقيقة بالبيان. دوك تشوفوا هاد لا فيديو تشوفوها دركاتيك بالبيان باللي هادوما تاع أمازيغية، هادوما تاع لا السيدي ولا تافاس، وزادوا حبوا يخلقوا واحد الجبهة. دوك تشوفوها. شكرا. ومن بعد صباح الخير عليكم، مرحبا بكم هنا في مقر جمعية SOS Disparu اللي نشكروهم اللي استضافونا اليوم. كما تعرفوا الندوة الصحفية اللي كانت مبرمجة اليوم الصباح في فندق الأبيار منعت بحجة عدم وجود ترخيص، مع أنه اجتماع ليس بحاجة إلى ترخيص. ولكن شكرا لكم اللي جيتوا تبعتونا هنا إلى مقر جمعية SOS Disparu. اليوم سنتكلم كلنا ممثلين عن ائتلافات، البعض سيتكلم بصفة مستقلة. نحن نشطاء من الحراك، نحن لا نمثل الحراك ولسنا نابعين من الحراك، نحن نشطاء في الحراك منذ بدايته، وفي بعض الأحيان منذ حتى قبل بداية الحراك. ملخص، نعطيكم ملخص عن الندوة الوطنية، ملخص عن التنسيقيات والفعاليات التي شاركت معنا في عمل حثيث، في عمل جدي الذي دام لأكثر من شهرين حتى نوصلوا اليوم حتى نعقدوا هذه الندوة الصحفية. الفكرة بدأت في اجتماع كان انعقد يوم 28 ديسمبر الفارط، بعد ما قامت العديد من الإخوة وين درنا اجتماع حاولنا من خلاله استدعاء بعض الشخصيات الوطنية اللي معروفة بمواقفها الثابتة مع الحراك الشعبي، إلى جانب العديد من الفاعلين والناشطين في الحراك. كانت الفكرة على أننا نذهب أو الهدف أننا نذهب إلى ندوة وطنية موحدة، ندوة وطنية جامعة للحراك الشعبي. هذا الأمر الذي لما بدينا في العمل على مستوى التنسيقية وجدنا أنه هناك العديد من الفضاءات، هناك العديد من المجموعات، هناك العديد من الشخصيات الوطنية التي تقاسمنا نفس الهدف وتسعى إليه. هذا الأمر الذي جعلنا نتعاون معا، نكون جميعا معا حتى نحقق هذا الهدف. أكثر من 20 اجتماع مغلق، أكثر من 20 اجتماع موسح، لجان تم تأسيسها، لجان للصياغة، لجان للتنظيم. أمور مشات بجدية كثيرة، تلقت ترحيب كبير من طرف الشخصيات الوطنية المعروفة لدى الحراكيين، المعروفة لدى الشعب الجزائري بالتزامها مع الحراك، بالتزامها في مواقفها مع مواقف الحراك. لقت عندهم ترحيب كبير. حاولنا أننا كما قال السيد أو كما قال المجاهد بورقعة أنها تكون ندوة جامعة في إطار الوحدة الوطنية ولا تخرج عن الإطار تاع الحراك، وهذا هو الهدف الذي سعينا لأجله ولأجل تحقيقه مع جميع الفضاءات الحاضرة معنا اليوم في عمل كما قلت أنه عمل حثيث. باختصار شديد، الهدف أو ما هو الهدف من هذه الندوة؟ قبل ما نروح للهدف نذكر أنه سعات الجمعية الجزائرية للمحامين الشباب عن الفضاءات كاملة أنها تشرف على طلب رخصة للتنظيم. حصلنا على الموافقة المبدئية من ديوان المركب الرياضي محمد بوضياف بخصوص قاعة حرشة حسن ليوم 20 فيفري هذا اللي راهو جاي إن شاء الله يوم الخميس إن شاء الله، في انتظار أننا نتحصل على رخصة تنظيم اجتماع عمومي من طرف الجهات الإدارية، من طرف والي ولاية الجزائر. بالنسبة للهدف من خلال
هذه الندوة الوطنية. الهدف بسيط وبسيط جدا. نحن من خلال هذه الندوة الوطنية نسعى إلى خلق فضاء للتفكير، خلق فضاء للتفكير، التفكير الجماعي. هناك الكثير إذا شهدت من تاريخ ديسمبر، بعد شهر ديسمبر الكثير من الحراكيين في الحراك كانوا يناديوا الشخصيات الوطنية، كانوا يتمشوا، كانوا يتكلموا، يطلبوا من الناس أنها تجتمع، يطلبوا من الناس أنها تتوافق، أنها يعني تعطيهم بوصول لهذا الحراك، أنها تجتمع على فكرة معينة. هذا الأمر نحن نسعى لتجسيده، وهذا لن يتم إلا إذا خلقنا فضاء للتفكير المشترك نتساهم فيه جميعا، من أجل أننا نتبادل الأفكار، نتبادل الرؤى، نتبادل التصورات في إطار واحد، هو إطار الحراك الشعبي. والهدف منه هو خلق هذه الجبهة القادرة اللي تضم كل الحراكيين، تضم كل الفعاليات الموجودة في الحراك، واللي تكون قادرة على أنها تسترجع المبادرة السياسية. الشعب الاستعمال المفرط قد يسيء لهذه المبادرة. أظن أنه استعمال كلمة جزء من الشعب، وهذه هي الحقيقة، أنه جزء من الشعب رفض الظلم وخرج للشارع، ليس الشعب كله. سؤال ثالث، إصراركم على كلمة عدم تمثيل الحراك هو تقريبا نفس البروفيل تاع بنغرينا، بعض القيادات في السلطه، انهم يقولوا احنا ما نمثلوا الحراك ولكن نحمل مطالب الحراك. هل مطالب الحراك تتطلب حمل الى ولاة الامور او الى النظام، ام انها يجب ان تبلور وهي معروفه لدى الجميع؟ وشكرا. على مساله التمثيل. لا، مسألة التمثيل نظن أنه لازم نفهم ما هو الحراك. الحراك هذا هو إرادة شعبية في التغيير، في بناء دولة جديدة وجمهورية جديدة كما قال الجزائريين. هذا الدولة الجمهورية نظن أنه الآن حان الوقت أننا نضع أو نرسم ما هي هذه المبادئ اللي تقوم عليها هذه الدولة الجديدة وهذه الجمهورية الجديدة. مفهوم الجزائريين ما هو مفهوم التغيير بالنسبة للجزائريين، في حين أنه تبقى الإرادة الشعبية موجودة. الإرادة الشعبية لا تحتاج إلى تمثيل، بإرادة يعني باختصار لا يمكن تمثيلها. لكن مسألة نحمي مطالب الحراك، نظن أنه ولا واحد من الناس المتكلمين قالوا نحميوا مطالب الحراك، بالعكس الجزائريين أو الحراكيين الموجودين يحتاجوا أنهم يعملوا في صف واحد، يحتاجوا أنهم يبنوا ميزان قوة حقيقي، يحتاجوا إلى أنهم يشكلوا جبهة حقيقية للتعبير عن هذه الإرادة. Merci. Donc, comme je disais, j'ai 2 ou 3 questions très rapidement. La première est relative à, enfin, disons, est d'ordre conceptuel. Dans les interventions que j'ai écoutées, certains parlent de congrès, d'autres de forums, donc Muntada ou Mu'tamar. Donc il faudrait peut-être préciser, parce que si on parle d'un congrès, un congrès d'un point de vue organique, donc c'est des résolutions, on vote des résolutions, alors que peut-être dans un forum, le débat reste ouvert. Donc à ce sujet, il faudrait peut-être porter cette précision. Deuxièmement, est-ce que dans votre démarche, il y a donc, enfin vous évoquez de reprendre des slogans de Hirak, etc. Mais à aucun moment ne transparaît l'idée selon laquelle le Hirak refuse, par exemple, de reconnaître les résultats du vote du 12 décembre. Donc, Tebboun Ghair Shar'i, est-ce que Tebboun Ghair Shar'i transparaît dans ce que vous énoncez donc comme transcription des slogans de Hirak? Troisième et dernière question, pragmatique. Par rapport au vin, c'est-à-dire techniquement, bon, c'est prévu à la salle Harsha. Maintenant, quel est le plan B? Parce qu'il est évident, enfin, de mon point de vue, je doute fort que la salle Harsha puisse être autorisée. Donc, quel est le plan B? Voilà, je vous remercie. Alors, celui qui répond, il commence par répondre sur la question de la salle Harsha. On peut même donner la parole à d'autres membres des collectifs. Oui. شوف حفيد ومعاد يبقوا ريبوند بس احنا قلنا باللي اشخاص يقدروا ثاني كيواجبونا. قبل ما نتكلموا على قاعة حرشة نتكلموا على مسألة المصطلحات منتدى أو مؤتمر. بالنسبة للمصطلح الذي تردد منتدى هو فاعلية من بين الفعاليات الموجودة داخل التنسيقية، يعني هناك فعاليات كيكون هناك منتدى، هناك منبر إلى آخره. بالنسبة للقاء، اللقاء ليس مؤتمرا،
اللقاء ليس مؤتمر، هذا المصطلح خاطئ، لانه لا احنا ماناش جايين باش نأسوا امر. اللقاء هو عباره عن ندوه وطنيه، هي الندوه الوطنيه الاولى الجامعه للفاعلين والناشطين في الحراك الشعبي. هنا من ناحيه المصطلحات وين يجب ضبطها. بالنسبه لقاعه حرشه نظن انه للاسف لانه احنا من جهه يقولوا قاعه حرشه كانت حتى ردود افعال فيما يتعلق بالقاعه، كيفاش عطاو لكم القاعه، في حين انه هناك ردود راهي تتكلم وتقول انه القاعه بالعكس. احنا خدينا موافقه مبدئيه فيما يتعلق بقاعه حرشه. بالنسبه للبلان بي احنا نظن انه ابتداء من يوم الثلاثاء يعني ابارتير دو ماردي ان شاء الله راح تعاود تجتمع لجنه التنسيق وتعاود تجتمع لجان التنظيم والصياغه وتحدد اذا كان هناك حاله الرفض الشيء اللي نقدروا نديروه. شكرا. دقيقه Tinine Makassi pour l'expression. Moi j'ai une question. Pour l'instant on a dit que la conférence nationale elle vise à aller dans le sens d'une Algérie nouvelle dans laquelle seront garantis les droits de chacun, etc. Moi j'aurais une petite question. Quelle est l'opinion ou l'avis de cette conférence en ce qui concerne les droits des femmes? Pour l'instant, c'est pas. On a longtemps entendu parler, c'est pas le moment, etc. Mais soi-disant, la société n'est pas prête. On a vu ce qui s'est passé avec l'étudiante de Betna. On voit que la société est prête à aller dans le sens des droits des femmes et avancer dans les droits des femmes. Quelles sont la vision qu'a la conférence en ce qui concerne les droits des femmes? Merci. Ça va être rapidement. Donc, au sujet de la question, je rappelle juste que pour le texte du 22 février, donc la proclamation du 22 février, c'est une proclamation qui a été construite dans le consensus, c'est-à-dire qu'il est fait justement à travers des concertations, à travers des discussions dans le collectif, dans le comité. Toutes ces questions ont été évoquées. La question n'a pas été absente. La question de l'égalité, la question des droits, la question de l'Algérie nouvelle a été évoquée. Et aujourd'hui, nous avons constaté justement cette volonté du peuple algérien de vivre ensemble sans discrimination. Donc aujourd'hui, cette question a été évoquée, elle va être présentée dans le pacte. Pour nous, le pacte, ou la proclamation du 22 février, c'est l'expression du nouveau consensus. Un nouveau consensus qui a été arraché dans la rue. Et aujourd'hui, la femme est partie prenante dans ce hirak. On la voit dans la rue, aux côtés de l'homme, aux côtés de toutes les sensibilités. Donc aujourd'hui, cette question est discutée. Vous allez la voir. On a parlé de l'égalité entre les citoyennes, entre les citoyens et citoyennes dans ce texte-là. On ne va pas tout dévoiler, mais je vous dis et je vous assure que cette question a été débattue. Je reviens sur le pacte, un dernier point, sur le pacte du 22. Pour nous, cette proclamation du 22 février, nous avons parlé d'une révolution. Il s'agit réellement d'une révolution. Ce que nous vivons aujourd'hui, c'est une révolution. C'est une révolution justement du parachèvement de la révolution de libération nationale. Parce qu'aujourd'hui, il s'agit de la libération du peuple. Nous avons dit aujourd'hui, nous avons besoin d'un nouveau pacte, d'un nouveau consensus, le consensus du 22. C'est pour cela qu'aujourd'hui, nous voulons acter justement ce mouvement à travers cette proclamation du 22. Merci. Merci, M. Salhi. ونذكر فقط للزميلة بأن في البيان الذي سينطلق يوم 20 فبراير يتكلم عن المساواة. وأعطي الكلمة إلى عادلة بن ديمالات pour plus de détails. Moi, je voulais juste dire que c'était une très bonne question et que c'est cette question-là qu'il va falloir répéter constamment dans toute initiative où la société civile, c'est là le terrain bénetna. D'abord, le débat doit être tenu entre nous et c'est une très bonne question et il ne faut pas hésiter à la poser dans ce genre d'initiative pour justement continuer à faire cet exercice démocratique et cette pression. Voilà. Donc Mohamed Moulich pour Liberté. Je voudrais juste une petite question. Vous parlez de Jamia. C'est quoi réellement? Inclusif. Oui, c'est quoi réellement? Oui. نظن انه لما نتكلم عن الندوه الجامعه
ربما الناس شهدت العديد من الندوة الجامعة كانت مطلب الناس إذا تتذكروا من خلال المبادرات التي سبقت. احنا لما نقول الندوة الجامعة ربما تتذكروا كل المبادرات التي كانت، مبادرات التي وجدت في خلال الحراك الشعبي كامل، التي كانت تعكس مجموعة معينة أو توجه معين، سواء كان التوجه ذاك الوقت اللي كان الذهاب إلى انتخابات رئاسية مباشرة أو الذهاب إلى مجلس تأسيسي إلى آخره. هذه النقاط التي خلات الحراك أو خلات الطبقة السياسية تفترق، الطبقة السياسية المساندة للحراك تفترق على منطلقات. احنا الهدف من خلال هذه الندوة الجامعة وهذا المصطلح كان ظهر في مبادرة 15 جوان، كان ظهر كذلك في مبادرة 24 أوت، هو الدعوة، نعم في الرسالة تاع مهري كذلك، في طلب مهري نظن من 2001 في حياته كاع ويطلب الجزائريين انهم يجلسوا ويتناقشوا مع بعضهم. المطلب أن الجزائريين بكامل تياراتهم باختلافاتهم بايديولوجياتهم يجب ان يجلسوا على طاولة للنقاش لتبادل الافكار. هذا اصبح امر اكثر من ضروري، خاصة في الفترة اللي تمر بها البلاد، وخاصة بعد سنة انه من المعيب يا جماعة راهي فات سنة من الحراك ونحن لم نستطع أن نجلس معا على طاولة واحدة لنتكلم عن الجزائر. شكرا. دور كي سمعتوا هاد لا فيديو وشفتوا وسمعتوا واش قال، سمعتوا واش حبوا يديروا، حبوا يخلقوا جبهة تاع الحراك تاع 22، جبهة على يد الشعب هكذا. هادو ما حبوا يخلقوا جبهة تاع الحراك الأمازيغي، حراك الأمازيغي، الديمقراطية جديدة الأمازيغي. حب يقول هادوما حبوا دوكا عطاوها طاي سرقوا لنا الحراك، سرقوا الحراك تاع 22 وحبوا يرجعوه على اسمهم. حب يقول هما الأمازيغ، فهمتوني، الدولة الجديدة أمازيغية هي حبوا يخرجوا جبهة باللي هي حراك تاع 22 تاعهم، ماشي تاع الشعب الجزائري اللي نحى العصابة. فهمتوها؟ فهمتوا دوكاتي؟ ودوك تشوفوا البيان الشباب اللي كونفيرمي لكم باللي امازيغيه جبهه امازيغ. احنا الهدف من خلال هذه الندوة الجامعة وهذا المصطلح كان ظهر في مبادرة 15 جوان، كان ظهر كذلك في مبادرة 24 أوت، هو الدعوة، نعم في الرسالة تاع مهري كذلك، في طلب مهري نظن من 2001 في حياته كاع ويطلب الجزائريين انهم يجلسوا ويتناقشوا مع بعضهم. احنا الهدف من خلال هذه الندوة الجامعة وهذا المصطلح كان ظهر في مبادرة 15 جوان، كان ظهر كذلك في مبادرة 24 أوت، هو الدعوة، نعم في الرسالة تاع مهري كذلك، في طلب مهري نظن من 2001 في حياته كاع ويطلب الجزائريين انهم يجلسوا ويتناقشوا مع بعضهم. السلام عليكم. دركا كي سمعتوا هاد لا فيديو الاخرانيه ولي الزوم اللي درتهم لكم، لي الزوم تاع الصح، لي الزوم اللي حبيتكم تسمعوهم، دركاتيك يا الشعب الجزائري باش تعرفوا باللي الحراك تسرق لنا الحراك. حنا درنا نية، الشعب الجزائري دار نية وخرج 22 فبراير خرج باش نحيو العهدة الخامسة ونحو العصابة. ما بيناتنا كانوا ناس مجدين في ديروت، كانوا مجدين برنامج، داروا برنامج من 2001 من 2001 وهما مخططين برنامج يخدموا به بال 22 فبراير 22 فبراير. وسمعتوهم واش راهم يهضروا، حبوا يخلقوا جبهة الحراك ال 22 تاع 2001. وسمعتوا في الزوم، في هذوك لي زوم اللي وصيتهم لكم، سمعتوا واش قال لكم؟ قال لكم بلي الجبهة تاع كنا ستاجير، كنا مادام نخططوا على واش كنا مخططين من 2001. زيدوا سمعوها واش راهو يهضر. من 2001 هما يجبدوا في الشعب، يبغوا يجبدوا كل شيء باش يخططوا لهاد ال 22 فبراير يسرقوهم منا
ويخدموا به دولة جديدة، دولة أمازيغية. دوك يا شعب الجزائري، يا شبيبة الجزائر، يا ولاد القصبة باب الواد، يا ولاد ولا يا شبيبة الكترة، شبيبة 50 ولاية، شبيبة 140 ولا 50 ولاية. هايديك على شكون حي خارجين ب 22 فبراير تاع 2020. ها منيك علاش راهم خارجين. فهمتوا دوكاتيك؟ ما راهمش يحوسوا ينحوا هاد العصابة، ما كاش العصابة حنا هما راهم بيناتنا العصابة. دوك نخليكم الضمير ليكم يا رئيس تبون، يا وزير العدالة، راه الوقت باش تحبسوا لنا هاد الفتنة وهاد البرنامج اللي وجدوه. هاد البرنامج اللي موجد تاع 2001 اللي وجدوه الآن لازم تحبسوه لنا. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، وتحيا رئيستنا تبون. احتراماتي وتقديري وتحياتي لجيش الشعب الوطني والأمن الوطني الشعبي. على بها حبوا ينحوا الجيش الوطني الشعبي، حبوا ينحوا باش يقسموا البلاد، باش يدولوا دولات وحدهم.